بسم الله الرحمن الرحيم. ازيكم يا حبايب قلبي؟ عاملين ايه؟ ان شاء الله تكونوا بخير وسلام يا رب. النهارده بقى نعمل حلوى جميله ورائعه. الاولاد كلها بتشتريها من بره، وانا قررت النهارده ان انا هعملها لك في البيت وهوفر لك اكتر بكتير. هنسمي بسم الله ونصلي على الرسول عليه الصلاه والسلام. هنجيب طاسه على النار، على نار هاديه طبعا، وبعد كده هنحط نص كوبايه سكر. هنوزعها كده في الطاسة لحد ما تاخد لون وتسيح معايا، ويبقى اللون مش غامق يا جماعة، فاتح شوية، وهوريكم الدرجة المطلوبة علشان ما تغمقوش اكتر من كده علشان ممكن تمرر معاكم. وحلويات النهاردة سهلة جدا ومكوناتها كلها من البيت وغير مكلفة، وان شاء الله بعد ما تسمع الفيديو هتقومي تعمليها في ثواني وما بتاخدش معانا اي وقت. في 10 دقايق بتعمليها وانت واقفة على البوتاجاز. دلوقتي بدأ السكر يسيح، شايفين الدرجة دي يا جماعة؟ وانا مش بحط اي معلقة علشان اقلب بيها، انا بمسك ايد الطاسة نفسها وهزها، فبتبص تلاقي السكر كله ساح معايا من غير اي تدخل ولا اي حاجة، ولا تقلبي باي حاجة علشان ما يتكتلش منك. وبعد ما يسيح كده يا جماعة خالص وياخد الدرجة اللون اللي انتوا عايزينها، ما تغمقوش عن كده زي ما اتفقنا. وبعد كده هنزل عليها بمكعب زبدة، اللي هي مكعب معلقة صغيرة كده، ما نكترش عن كده يا جماعة، اهي نفس الحجم ده. وبعد كده ببدأ اقلبها، ومعايا كوباية لبن. انا عندي النهاردة رتل لبن يعني كيلو، هاخد منه كوباية الاول وهحطها في المرحلة دي، وهنزل باللبن وهقلب كده. ما تخافوش هيعمل معايا كده كتل، هفضل اقلب لحد ما يفك مني، هيسيح تاني على النار. وبعد كده هجيب مضرب، افضل حاجة في المرحلة دي اللي انت تجيبي مضرب وبلاش معلقة علشان ما يتكتلش معاكي ويفك بسرعة. فانا في المرحلة دي هجيب مضرب وهقلب، ومع سخونة الحرارة هتبص تلاقي فك منك تاني اهو زي ما انتوا شايفين. هقلب كده بالمضرب وهجيب باقة كيلو اللبن هحط عليه، ودي ذرة ملح علشان بتعادل الطعم يا جماعة، بتبرز الطعم كده وبتخلي طعمه جميل وحلو متعادل. وده بقت اللبن احط عليه نص كوباية نشا اللي هي بالمعلقة 5 معالق، ورشة فانيليا، وهقلب كل الخليط ده مع بعضه. وبعد كده هضيفه على الخليط اللي على النار. كل ده يا جماعة النار هادية جدا علشان ما يشطش معاكي. وبعد كده هضيف كل الحليب ده على الطاسة اللي احنا، وبعد كده ايد بتقلب وايد بتنزل. في المرحلة دي يا جماعة ما سيبهاش خالص علشان ما تكلكعش مني، افضل اقلب بسرعة وهو بيتقل بسرعة جدا. وهوريكم القوام بتاعه ناعم وشكله جميل. وحلويات النهاردة يا جماعة هي الدانت اللي ولاد بيجيبوا من برا العلبة، بتبقى غالية جدا. انا عملت معاكم دانت الشوكولاتة وده دانت الكراميل. شايفين القوام يا جماعة؟ شايفين كده ربط معايا اهو، ما اقفلش عليه الا لما يبقبق زي ما انتوا شايفين كده. وبعد كده اقفل النار واحط حتة زبدة صغيرة وافضل اقلب. الزبدة هتسيح على درجة حرارة البودنج نفسه. وبعد كده هبدأ اجيب زي ما اتفقنا استرتش راب، وهغطي الوش بتاعه علشان ما يعملش معايا وش ويفضل ناعم وجميل بعديها بكام يوم. الخطوة دي يا جماعة مهمة جدا، ان انا اغطيه باي كيس بلاستيك او اي استرتش راب زي ما انا بقول لكم. اغطيه وهسيبه لمدة 10 دقايق لحد ما يدفى بس كده شوية. وبعد كده هبدأ ارجع لكم واقدمه معاكم وهتشوفوا القوام عامل ازاي.
وبيقعد كذا يوم في التلاجة يا جماعة، نفس القوام ونفس الطعم، وما بيعملش قشرة بسبب الخطوة دي. كده بعد مرور 10 دقايق ربع ساعة هعين الاسترتش واقلبه تقلبتين كده، هتبصوا تلاقي القوام زي ما هو اهو، وبسبب الخطوة دي مش هيعمل اي قشرة معايا ولا اي وش. هبدأ بقى اقدمه معاكم زي ما انتوا شايفين كده في اي كاسات اللي انتوا حابينه. عندك علب صغيرة تقدري تغرفي فيها، عندك اطباق المتاح عندك. انا هحطه في الكاسات دي صغيرة، وعندي كاسات كبيرة تاني هيعمل معاكي كمية كبيرة جدا ووفيرة، هتاكلي وتشبعي انت والاولاد، وهيفيد عندك كمان. بيقعد لمدة 3 ايام ما بيجرالوش اي حاجة في التلاجة، والقوام بيفضل ناعم وجميل يا جماعة زي اللي بنجيبه واحسن كمان. يا رب الفيديو النهاردة يكون عجبكم. عايزة منكم لايك وشير واشتراك في القناة ودعوة منكم حلوة، وان شاء الله هيعجبكم ويعجب اولادكم، وتقدروا تقدموه لأي ضيوف عندكم برضو حلوة. اهو يا جماعة زي ما انتوا شايفين كده موفر جدا، واظن كل مكوناته كلها من البيت، مفيش الا اللبن بس هو اللي هتجيبيه من بره. ولو جينا حسبناه هنلاقيه موفر جدا جدا بالنسبة لأي علبة انت بتشتريها من بره. كده انا خلصت كل الكمية، هبدأ ازوقها بأي حاجة. كان عندي شوكولاتة حبيت احط كل واحدة كده واحدة، علشان برضو الاولاد بيحبوا الحركات والتاتشات دي. اهو يا جماعة، وهوريكم القوام دلوقتي بعد ما برد خالص خالص، نفس القوام برضو اهو، الطري الناعم الجميل. شايفين اللمعة اللي فيه يا جماعة، وريحته روعة روعة روعة. اهو يا جماعة جربوه اهو جماعة زي ما انتوا شايفين كده، ان شاء الله هيعجبكم. اهو زي ما انتوا شايفين الكمية، بسم الله ما شاء الله. اهو يا جماعة زي ما انتوا شايفين كده الفيديو يكون خلص، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. دمتم في رعاية الله وأمنه. مع السلامة حبايب قلبي، مع السلامة.